محمد الجولاني او احمد حسين الشرع، نقول بدكم اياه. خلونا نشوف هيز سي في. اول شيء كان عم يدرس طب بالجامعه، بس بعد سنتين من الدراسه حس انه يمكن نقى الميجر الغلط، انه عاده بتصير، فقرر يغير الميجر تبعه وراح ليلتحق بالقاعده بالعراق. مش عادي وما بتصير. بعدين السلطات الامريكيه اعتقلوه وبعد ما اعتقلوا ما بعرف كيف وليش رجعوا تركوه، وبس تركوه قال الجولاني بتعرفوا شو، حاسس ماي بوتنشل اكبر بكتير من انه يكون بالقاعده، فقرر يترك القاعده وراح ينضم لداعش في العراق. سي في محرز. واشتغل تحت ايد ابو بكر البغدادي، او على قولة ترامب ابو بكر البغدادي. فقال ابو بكر لا الجولاني عم فكر افتح فرع جديد لداعش بسوريا، شو رايك انت تستلمه؟ فالجولاني قال له اوكي دوكي. بس بعد سنتين من العمل مع داعش حس انه their environment is a little bit toxic، فقرر يرجع على القاعده وصار قائد لجبهة النصرة، وقعد 3 سنين مبسوط لحديت ما حس انه بتعرفوا شو، بطل بده يشتغل عند حدا وصار بده يفتح his own business، فبلش بجبهة تحرير الشام بسوريا اللي هن هلا عم نشوفهم بحلب. الزلمة راح من القاعدة لداعش، للقاعدة لجبهة النصرة، لجبهة تحرير الشام، يعني بعد ناقص ينضم لبوكو حرام، هيك بيكون دار عليهم كلهم. لا وبالاخر امريكا بتقلكم في $10 مليون مكافأة اللي بيعتقلوا. جايز الزلمة كان عندكم ببلاش، انتوا طلعتوه وصلت هلا $10 مليون قيمته. هي عملة